في 3 أيام بس هتشوفي شعرك طلع له البيبي هير بكل سهولة، وفي 3 أيام هيطول الرموش وهيتقل ويكثف الحواجب. يعني إيه في 3 أيام؟ أيوة زي ما بقولك، في 3 أيام هتشوفي تطليع البيبي هير بيبدأ يطلع معاكي بكل سهولة. وعايزة أقولك كمان وصفة سهلة وبسيطة وكمان مكوناتها فعالة وآمنة 100%. عايزاكم تجربوها واكتبولي في الكومنت بعد ما تجربوها من أول 3 أيام إيه النتيجة. لايك وشير وشيروا الفيديو. اول حاجه في مج معايا صغير ببدا احط فيه معلقه صغيره جدا من اكليل الجبل او الروزماري. معلقه بص صغيره جدا، يمكن معلقه الشاي مثلا. اكليل الجبل او الروزماري من الحاجات الحلوه جدا القويه جدا في تطويل وتكثيف الشعر والرموش، وكمان بيعزز نمو الشعر. هنا انا معايا القرنفل او المسمار، انا مش هاخد اكتر من 4 أو 5 وحدات بالكتير قوي على المج اللي احنا هنعمله. القرنفل او المسمار بينشط الدوره الدمويه وكمان بيعزز نمو الشعر، ده غير انه كمان بيطول ويطلع الفراغات والبيبي هير وبيكثف ويتقل الرموش بسرعه الصاروخ. انا مش هحط اكتر من 4 أو 5 بالكتير، وخلينا مركزين في المقادير عشان ما تضريش حاجه. هنا هضيف معايا باكت من الشاي الاخضر. تمام، دي كده المكونات اللي هي الاعشاب يعتبر بتاعتنا. فهنا انا حطاهم في كوبايه صغيره عشان تبقى المكونات معايا مركزه، وهنا مش هغليها، انا هنا عايزه انقعهم لمده 24 ساعه. تمام، هنا على طول هبدا ان انا افضي ميه مغليه، واهم حاجه انها تكون مغليه بالشكل ده. وشايفين اللون ابتدى يتغير معايا ازاي، وده بالنسبه لي مهم جدا. كده يبقى انا الاعشاب معايا تمام تمام. هنا المفروض ان انا هغطي القمر ده كله كده لمده 24 ساعه بالشكل ده، طبعا ليله كامله. تمام، ليه؟ علشان كل الفوائد اللي في الاعشاب دي اخدها. تمام كده. هنا بقى هجيب معايا بوله تانية وهبدا ان انا اضيف فيها جل الوفيرا، معلقه كده كبيره. دي بقى وصفة الرموش اللي احنا هنعملها، انما وصفة الشعر هعملها معاكم دلوقتي. بس احنا بنبدأ الاول بوصفة الرموش بالخليط اللي احنا عملناه في الاول، اللي هي خليط الاعشاب ده هستخدمه للاتنين. امشي معايا خطوة خطوة عشان تبقي فاهمة احنا بنعمل ايه. هنا هضيف معلقة كده من الفازلين الطبي. مش شرط بقى يكون فازلين، ممكن تجيبي فازلين ماركة تانية مثلا عشان المقاطعة، بس يكون الفازلين نوع كويس وخام. هقلب بقى الفازلين مع جل الالوفيرا كويس قوي كده لحد ما اتاكد ان بقى كريم. شايفه؟ تمام. انا هنا قلبتهم كويس قوي. هضيف عليها ربع معلقه صغيره جدا من زيت الجليسرين، ده حلو جدا جدا وبيدي نعومه وترطيب حلو قوي. تمام، فهحط كده حوالي ربع معلقه، مش هكتر، انا عايزه حاجه بسيطه بس عشان الترطيب ويخلي لي الشعرايه ما تتكسرش او يحصل فيها تساقط. وهبدا بقى اقلب كويس. شايفين؟ تحفه. هنا بقى هضيف كده حاجه بسيطه جدا من زيت الزيتون. بصوا مش كتير، ربع معلقه صغيره. اهم حاجه ما نكترش زيوت، نحط حاجات كده عينات صغيره بس عشان في نفس الوقت تديني نتيجه، وفي نفس الوقت تبقى امنه كويس جدا على العيون، ما تعمليش اي التهابات. بصوا هنا الخليط معايا متجمد ازاي او متماسك، اللي هو كريمي. تمام اهو، بصوا اللي هو كريمي معايا. تمام كده، دي كده يعتبر خلاص خلصت. ما فاضلهاش الا اخر حاجه اللي هي هنضيفها مع بعض. بس تعالوا لما نعمل اول وصفه الشعر كده يبقى خلصنا وصفه الرموش. ما فاضلهاش الا اخر مكون، بس هنخش على وصفه الشعر الاول. بصوا الاعشاب بتاعتي طبعا ما قعدتش معايا 5 دقايق، واللون زي ما انتم شايفين. طبعا المفروض زي ما قلنا هنسيبها لمده 24 ساعه، وده احسن وده هيبقى احسن وافضل بكتير ليكي. انا بالنسبه لي عشان هشتغل بيها دلوقتي فانا هصفيها لاني ما عملتهاش من بالليل. بس انا هوريك، بس الاحسن والافضل اركنيها لمدة 24 ساعة. خلي الأعشاب كده تدوب معاكي خالص وتنزل كل فوائدها بكل حاجة. هنا أنا ما سبتهاش إلا 5 دقايق بس. بصوا هي نزلت برضو الأعشاب، بس مش هتبقى زي ما تسيبها لفترة طويلة. هنا أنا دي الأعشاب بتاعتي أهي. دي هاخد منها حوالي معلقتين كده صغننين وهي سخنة على خليط الرموش. بس كده خليط الرموش معايا خلص. افضل اقلب بقى، هي سخنه هتدخل في كل الفازلين، فعايزه اقول لك مش هتفصل لان احنا عملناها وهي سخنه. بصوا اهي، شايفين اهي.
بقت كريميه خالص وبقت جميله. هركنها بقى دي وهقول لك هنستخدمها ازاي، بس تعالوا الاول نعمل وصفه الشعر. الكميه دي بقى كلها بتاعه الشعر. هضيف فيها ايه؟ هضيف فيها معلقه صغيره جدا من زيت الزيتون، تمام، علشان ما يجففليش فروة الراس ويخلي لي الفروة كده تبقى مترطبة وكمان في نفس الوقت متغذية، عشان ما يعمليش كمان جفاف، لأن القرنفل ساعات أحيانا بيعمل جفاف لبعض الناس. فاحنا بنضيف عليها نقط من الزيوت، حتى لو ما بيحصلكيش جفاف ضيفي معلقة من أي نوع زيت، جوز هند، زيتون، أي نوع، علشان بس خاطر يديني ترطيب لفروة الراس. هنا معايا دي كبسولات أوميجا 3، اجمل واحلى حاجه للشعر. عايزه اقول لك بيطول الشعر جدا جدا جدا. دي كبسولات اوميجا 3 بتتباع في الصيدليه طبعا عادي. قول له عايزه كبسولات اوميجا 3، بيبقى شكلها كده اهي، كبسوله عادي اهي، شفافه، بفتحها وافضي اللي فيها اهو. بصوا، عايزه اقول لك الكبسوله دي مفيده جدا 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 لفروه راسك ولشعرك تماما. عايزه اقول لك هيخلي شعرك كده حرير، وكمان بيغذي فروه الراس جدا جدا. هنا انا فضيت كبسوله، كل اللي انا حطيته على الاعشاب كبسوله ومعلقه زيت زيتون، وممكن طبعا زي ما قلنا نستبدل زيت الزيتون باي زيت انت حباه. تمام. هضيف كمان اخر حاجه وهي معلقه صغيره من جل الالوفيرا، عشان طبعا فروه الراس ما تبقاش معايا جافه. وهبدا ادوب جل الالوفيرا. طبعا انا لو ما عنديش جل الوفيرا اللي هو بيبقى معلب، ينفع استخدم اللي هو المزرعه مثلا، او زرعه عندي وينفع استخدم منه جل الالوفيرا، هيبقى افضل واحسن بكتير. ينفع. اخر حاجه بقى هنا واخر اضافه، وهي حاجة بسيطة جدا من زيت الجليسرين، بس نقطة صغيرة، ما تكتريش عشان ما يعملكيش جفاف في فروة الراس. حاجة صغيرة، ما نكترش حاجات. شايفينها ممكن هتفيد البشرة او الشعر او الرموش او الحاجب ايا كان ايه، بس هنكتر منها هتضرها. احنا بنحط حاجات صغيرة جدا لان بنبقى عاملين كميات قليلة، ما ينفعش اكتر. ده كده وصفة الشعر. دي بحطها في بخاخ بامب، ببدأ استخدمها. بصوا بقى ده طريقة استخدامه بيبقى ازاي. كل اللي انا بعمله ان انا بحطه في ازازة فيها بخاخ مثلا او بامب، ببدأ ارش بيها على فروة الراس بالكامل وعلى الاطراف. وبعد كده ما بغسلش شعري، يعني انا بسيبه كده كتونر على الشعر، هو ولا بيزيت ولا بيعمل اي حاجة، هو مجرد زي مية اعشاب، مش اكتر من كده. ما بيعملش اي حاجة على الشعر ولا بيزيت ولا اي حاجة، بس بجد نتيجته رهيبة. النتيجة بتاعتك بتبان لو انت عندك بيبي هير ضايع فراغات كتير. عايزه اقول لك هيطلع لك البيبي هير في خلال اسبوع حرفيا. نتيجته بتبان بسرعه جدا جدا جدا. عايزاكم تجربوها وادعوا لي، بجد من احلى الاعشاب اللي انا بحب استخدمها وما بستغناش عنها هي الاعشاب القمر دي. جربوها وادعوا لي. نيجي بقى لوصفه الرموش. بصوا عامله ازاي، ولا فيها ميه ولا سايله ولا اي حاجه، هي مجرد كريم زي ما انتم شايفين اهو. عايزه اقول لك دي تحفه. دي في 3 ايام بس هتطول الرموش وهتكثف الرموش وهتقلها شيره. دي عايزه اقول لك بتخلي رموشك وحواجبك كثيفه جدا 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 جدا، عن تجربه. دي من احلى الحاجات اللي انا جربتها حرفيا، ادتني نتيجه خطيره. انا عايزاكي تجربيها في خلال 3 ايام، هتشوفي نتيجه مبهره. لو لسه مش متابعاني تابعيني عشان هتستفادي مني كتير، وشيري الفيديو ده لاصحابك عشان هيستفادوا معاكي. وما ننساش نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. وما تنسيش تقولي لي متابعيني منين عشان اعرف حبايب قلبي بيتابعوني منين، لو انت لسه متابعاني لغايه اخر الفيديو. باي باي.